انا ومن ورا السلكله فهمت ال plan. شنو عندك تموت الزبير؟ من ورا السلكله فهمت. دابا انا ملي دازت السلكله بخير كنت ناشط، الجمهور برافو عليك، هذا الله يعطيك الصحه، حيت اي حاجة كتقربك لشباك التذاكر الناس كتعجبهم، برافو عليك، طاق لعيبات. alors اش بقيت تخلعت ملي سالا رمضان وكنخرج للزنقه وكنتلاقى الناس اللي فاهمين شكون هما المحامون. ما كاينش فين ما كنتلاقى شي محامي ما كيعطينيش ال carte visite ديالو. تبارك الله السي باسو، كي داير؟ هاك استاذ بوستا الاستئناف، مرحبا بك. ها نهار خصك شي حاجة تهلا. السي عز، اهلا، هذا معاك عز الدين المولي. ها شوف نهار خصك شي حاجة، شوف ما تخافش يطيروا تاعيا نردوها جنحه. واش انا chauffeur moteur؟ وسير راك غادي مزيان. صافي ملي كتسمع المحامي كيقول لك هكا عرف راك client potentiel جاي في شهر 8 ان شاء الله يا رب. تحية للمحامون، راه معنا صحابنا هنايا وكاينين، بارك الله عليك. واللي زاد نكراني في السلكله شنو هو؟ سيكون الناس بقاو كيقولوا انا شي حوايج كاع ما رديتش ليهم البال، اولوهم الناس. هذا كيقول لك هذه راه تقاشر كلاشا بهم الوزير، هذه الفلوس كراشا بهم الراسمالية، المكانة واقفة راه كلاشا بها الوقت اللي واقفة وناعسه، كاع هذوك المشاكل داكشي اللي ما قدرت ديروا الحكومة لصقوا لي انا في السلكله تما. راه دار هادي اجمعوهم كاملين، القراعي ديال الشراب راه كلاشا بهم سعيدة شرف، مالكم اودي مع سعيدة شرف؟ هادشي نقدروا نفكوه ولكن سعيدة لا. انا ذيك الليلة عيطت لسعيده شرف قلت لها الله يرحم لك الوالدين راه جبتك في واحد الحلقة واش ماشي مشكل؟ قالت لي لا خويا انت ولد عمي ومرحبا وسهلة وشرقاوه وهل لا اله الا الله سلام على قبر يزار. قلت لها لا سعيدة هادشي قوليه في شي audio غدا سيري شي مقاطعه كيليزي واحد الورقة كتب فيها يا مقلب القلوب ثبت قلبي على ديني وكيليزيها وصيفطيها ليا. اصفي قد حر على سعيدة شرف الله يرحم لكم. صافي من تما وانا عرفت راه القضية ماشي، لان في الاضحاك دابا نهار بدينا ال domaine، انا بديت ال domaine في 2009، ربحت كوميديا في 2009. شكون اللي عاقل على الكوميديا 2009؟ مزيان، مشيتو كتشرفوها الاخوان والاخوات، مشينا كنكبروا. alors من وراء 2009 اكتشفت بزاف ان كنا كنديروا بزاف ديال الاغلاط، لان كيقول لك اكبر ولا اهم حاجة في الاضحاك هي to know your public، يعني خصك تعرف الجمهور اللي انت طالع عنده. حنا ملي يلاه نجحنا بداك الحماس وداك الشيء كيكون عندك سكيتش فين ما مشيتي كدير داك السكيتش، هذا خطا. خصك تعرف الجمهور اللي انت غادي عنده. مثلا واحد المرة كنت طالع sur scène، عيطوا لي واحد الشركة السي باسو هذا، جابوا لي clients ديالهم والخدامه وهذا شي 450 واحد وهذا، الناس فرحانين جايبين باسو باش يدير سكيتش. طلعت sur scène نص ساعة وانا كنخطب عليهم، تا واحد ما تحرك من بلاصتو، تا واحد ما ضحك، تا واحد ما رد عليا، تا واحد ما تقول كندير التنويم بالمغناطيسي. ساليت عاد عرفت الزبله اللي درت. اصلا الشركة كدير هادشي ديال البني والعقار وهذا، وانا عندي واحد السكيتش كنريب فيه السكن الاقتصادي، كنقول لك شوف فين ما كانت شي دار كنقول لك خدمت معاهم في شهر 2 ما خلصوني حتى لشهر 8، حيتاش ريبت لهم خدمتهم كاملة. مرة اخرى عاوتاني قلت ما خصنيش ندير نفس الغلط، عيطوا لي واحد الجمعية، هذه جمعية نسويه، جمعوهم في واحد البلاصة، قلت ودابا العيالات ساهلين يضحكوا، اليوم العالمي للمراة 8 مارس، وجدت واحد السكيتش كيجوي غير على المراة، المراة والحياة الزوجية، المراة هي نصف المجتمع، لولا الزوجات ولا ما كان الزوج ولا الزوجات هي الصالحة. المهم تهليت في العيالات مزيان، طلعت sur scène نص ساعة عاوتاني وكنخطب عليهم، حتى واحد ما تحرك من بلاصتو. اصلا ديك الجمعية ديال مطلقات الحوز جامعين واحد 800 مراة حاقدين على الراجل، جايبينهم البني من في شهر 7 وجايبين ليهم باسو. عرفتي سمعت شي معيور ديك النهارات وقفات معايا غير رضات الوالدة كنقول لك. من تما رديت البال عاوتاني وليت كنرد البال. دازت واحد المدة عيطوا لي واحد الشركة، مالهم هادو؟ شركة multinationale زعما هذا دولية وفيهم المغاربة بزاف وهذا، وجمعوهم. ولكن المشكل سيكون جايبين كل شيء العياذ بالله سكران بلا متمن. شوف وشكون عارف كاع بعدا انت اللي طالع sur scène. ونص ساعة وانا كنخطب عليهم فوق الخشبة، وواحد مقابل معايا مرة كي هذا شو كيقول لي تبارك الله على السي الكعبي. كيدور شوية كيقول لي الاخر لا راه النصيري. المهم سالاو كيصفقوا على بدر بانون. شكون عرفك بعدا؟ بقى فيا الحال لانني ديك المرة خدمت سكيتش زويون وداك الشيء وما صدقاتش الوقت، ومشيت عند داك السيد اللي جابني قلت ليه حشومه جايبين لي الناس، قال لا على الاقل يحترموا الفنان واش بنادم جاي سكران وهذا. قال لي السي باسو سمح لنا راه المقدمة اللي خربقات ال programme، راه normalement درنا باسو عاد النشاط oui ساعة هما نشطوا. نشطوا مزيان، اصلا المقدمة مخربقه اكثر منهم. كل مرة تجي تعنقني وتقول لي اش كيجيك Maître Gims، غني لينا جبرافان. Alors هذا ال spectacle هذا درتو خصيصا باش نحيد عليا واحد التقليد اللي تابعني تقريبا من 2009. الى عقلتو في كوميديا كانوا يجمعونا في واحد القاعة قبل ما ندوزو ال prime الاخر، قالوا لنا الا ربحتوا هاد 10 ديال المليون شنو غادي ديروا بها؟ انا في 2009 انا اللي ربحت ديك 10 المليون، ولكن قبل جمعونا قالوا لنا الا ربحتوا هاد 10 المليون شنو غادي ديروا بها؟ Alors الدراري كل واحد شنو كيقول، ان شاء الله الا ربحتها غادي غنشري بها طوموبيل، هذا الا ربحت غادي ندي الوالدة للحج، هذا كل واحد شنو كيقول. انا قلت لهم ان شاء الله يا ربي الا ربحت هاد 10 المليون غندور بها السور على المدرسة فين قريت، لانها هي فين تعلمت الانشطة ديال عيد العرش. Oui شكرا. هي فين تعلمت الانشطة ديال عيد العرش، وهي فين تعلمت هذا الشيء اللي كتشوفوا دابا وهذا. Alors المغاربة تحمسوا وعجبهم داك الشيء وكيقولوا هذا الدري ولد الجنوب فيه الخير وفيه هذا، ورجع للبلاد ديالو والاصول ديالو. صوتوا عليا ربحت 10 المليون، ولكن التقليد اللي غنحيد ليا اليوم راه ما دار لا سور لا سطح. المهم انا تصالحت معكم دابا جمهور الرباط، قولوها للاخرين راه ما واش انا 10 المليون الاولى غنخسرها مرطوب، وزارة التعليم فاشلة وانا ننجحها، مالي انا شنو؟ راه الوزارة اللي خصها تدور السور. غير دابا اش كيوقع لك قبل ما كتشد الفلوس كتحمس، وهذا غلط. ديما قبل ما كيكون عندك الفلوس كتكون سخي ان شاء الله، هذا surtout الا كتكون ملي كتكون مزوج، عرفتي بعد الوعود المدام ما كاينش، ان شاء الله غناخذهم غنمشيو لمكناس نديروا هذا عين هذا طاق عين سرجول وهذا، ونشري لك بيجامه اللي بغيتي، والو ها كتشدوك الفلوس كتمشي حتى كيرجعوك الجدرميه من اكادير وفلا. والو كنقول لك Alors ديما ما تواعد حتى تشدهم. واصلا كيقول لك واحد المثل، الله يعطيك شي رزق ما ساقوا ليش الناس الاخبار. باش نكونوا واضحين، حنا اللي وقع لينا c'est que ربحت اليوم في 2009 نهار الجمعة ربحت 10 المليون. ملي كتخرج المغاربة من طنجه للقويره كلشي عارفك هذيك 10 المليون، كلشي فين ما درتي مع شي زنقه تبارك الله سي باسو، وفين واحد 10 المليون، واش درتي بالعشرة، وفين هي 10 المليون، ومدرا العشرة، فين ما جبدها شي واحد كطير منها 200 درهم. ها كتوصلني notification في الفيسبوك طلعت، فين ما كتمشي تقطع عند شي واحد. Alors الناس ملي كتعامل معاك بحال هز معاك ديك 10 المليون في جيب. ال gardien كتعطيه 10 دراهم كيبقى فيه الحال، كيقول لك سبحان الله من التلفازه كتبان جيعان، كتبان. مشيت نشري دلاحه عند واحد السيد عنده البيكوب وداك الشيء، عبر ملي عبر قشعني راه باسو، ملي بغى هذا قال لي 450 درهم. اييه قلت لك ما فيها تصاور شاكيره لداخل، فينا هو غادي؟ قلت له زيدون هاد الدلاح راه جا من زاكور، حنا في شهر 4 راه كنلعبوا به غير كان كراش. انا ديك 10 المليون اليوم غنقول لكم شنو درت بها. انا كنت ساكن في كازا في واحد الحي سميتو الولفه، تما فين كنت كاري في الاول، وهذاك الحي كان معروف فيه السمسريه ديال الطوموبيلات، الناس اللي كيبيعوا الطوموبيلات. والسمسريه ديال الطوموبيلات عطاهم الله تبارك الله واحد الموهبة، شنو هي؟ هي التواصل، la communication. يقنعك تشري طوموبيل واخا تكون عندها رويضه واحدة. لا شوف الحريفيه ديال الطوموبيلات زعما تبارك الله عليهم ما كاينش، وعندهم فن الاقناع وهذا، وتشري طوموبيل. انا قنعوني قالوا يا السي باسو دابا ربحتي 10 المليون وليتي فنان وهذا، طوبيس طاكسي، لا خصك دير طوموبيل. باقي عاقل السيد اللي باع لي الطوموبيل باع لي بشي 8 المليون و400، 400 بالثمن ديال الحريفيه هي 4000 درهم. الا ما خفت نكتب غيكون ربح فيا شي 8 المليون و300. اصلا الطوموبيل برويطه كنقول لك بس والو كنقول لك. عرفتي دوك النوع ديال الطوموبيلات اللي كتكون واقفة حتى كيتحل ال coffre بوحدو، شحال من مرة لقيت فيها الكلاب ناعسين في ليساسفه. انا بعتها غير خفت شي واحد لا يقتل شي روح ويحطها ليا تما، نصدقوا مشينا انا وياه. ولكن شنو هي الجملة باش قنعني باش ناخذ ديك الطوموبيل ومرتاح وبخير؟ وانا ديما ملي كيعطيك الساروت كيقول لك ديرها marche، كديرها marche، كيضرب دويره من الجهة الاخرى الباب، كنقول لي سمعتي دقات الموتور كي دايرة؟ كيقول لي راه كانت عند الطبيبة. انت تسمع طبيبه كترتاح، كتقول راه غنكون شاد الطريق للبلاد، غتخرج هاد الطبيبة هادي تكمل معايا الطريق حتى الورزازات. راه ما كاين لا طبيبه لا والو، ملي كتطلع كتشم فيها ريحه الجوانات اكوكو، راه ما كاينش لاطار ديال الطبيبة. عرفتي كنقول لك كتحل ال coffre كتلقى شي ادوات في ذاك ال coffre ما كتنتميش للسيارة، pneu كبر من ديالها، هذا كلامونيت، ال sous-vêtement، كتقول داك الشيء شنو كيدير تما. ومع ذلك ديك السيارة كانت عزيزه عليا لانها اول طوموبيل كندير في حياتي الاولى، واصلا الاسرة ديالي والدار ديالي انا بالنسبة لهم اول واحد كيدير طوموبيل بالنسبة donc وما عندهمش الحوايج اللي مثلا الحاجة اللي عجبتني عندهم هو الادارة عندهم. ملي كتدخل الادارة كتدخل كتقضي الغرض في الادارة، كتدخل كتمشي للادارة قسمين ربع ساعة كتقضي جميع الاغراض ديال الدنيا والدين، تكيليزي، فوتوكوبي، كل شيء تما كاينش. انا مشيت بالفرحه، هذاك السيد اللي تعامل معايا، ذاك الموظف، طلع معايا الفوق حتى ال quatrième، نزلنا مشينا لواحد المكتب ديال الطلبة الخارجيين، ڭيليزا ليا تما، دار فوتوكوبي تما، كلشي فرح ملي قلت ليه مغربي، قال لي Moroccan couscous، French Montana، وبقينا مجمعين بالفرحه. كنت غنعطيه 20 دولار. هذاك le geste كمغاربه خصك يوقف معاك بنادم لابد. عاد تفكرت تما امريكان راه الرشوه، نقدر نمشي انا وياه لغوانتانامو نغرقوا تما وانا نرجع. ماشي بحال عندنا في المغرب، اللي كتدخل الادارة اش كيوقع لك؟ كتشوف البلاكه ديال ممنوع الرشوه، كتفكرها وكتمشي تجيبها من الطوموبيل. كاينه ولا؟ كتكون غادي للادارة عادي، انت كتلقاها حاطينها كبيرة وكبر من البيرو ديال الرئيس، عاد وكتدخل كيقول لك سير جيب الورقة الفلانيه، هاد الورقة ديال عدم الخلق، عدم الشغل، وانت غادي ما خدام، باغي تخدم، كيقول لك عدم الشغل. يا ودي راه ما خدامش، ضروري من شاء تجيب هاد الورقه. وبعض المرات كتبغي تخدم، ال dossier كيطلع عليك غلا من داكشي باش غتخلص، جيب الورقة الفلانيه، ورقة هذا. انا راه بالتلفه واحد المرة دزت الساكه، جبت الوراق ديال النيبرو، فيقت المدام دارت ورقة ديال البسطيله، فين ما الورق الصحي، ورق، فين ما بانت لي شي ورقه. دخلت لعند المسؤول كيقول لي شي ورقه، كنقول ليه هاك زمط، يلاه باقي شي حاجة اخرى؟ تما كيفرحوا لك ملي كتدخل الاداره، كتحس باللي راه كاينه نيت vraiment كتن. donc دازت ديك التجربة في ميريكان، دازت زوينة صراحه، ما لها وما عليها، واكتشفت بلي السفر شي حاجه مهمه. alors ملي رجعت، كما كتعرفوا انا انسان متزوج ولا غير ذلك، فما قدرتش نكمل ديك المدة اللي هي عام. alors رجعت حيتاش توحشت المغرب، فهمتوني ياك؟ صافي، شي باش زوينة اللغة المغربيه، دغيا انتم راكم الناس اللي الفوق مزيان، باقي كتسالوني 11 100، تبغوها فلوس ولا ضحك؟ عجبكم هذا الشيء نكملوا ياك؟ صافي نكملوا ان شاء الله. نعم مزيان. انت فين؟ تنميرت. شكرا. شكون غوت عليا؟ ميرسي، الله يحفظكم. زاكورا، منين بلاصة زاكورا؟ تغمار. السوق ديال تغمار كيعمر نهار الثلاث ياك؟ كاينش مزيان، خصك تجيب ليه السوق وشحال ديال البشر عندهم باش يتهنى. تنميرت، تنميرت النكاية مزيان. جاي يشجع المنتوج المحلي. انا فيما دازت مقر دابا يقول لهم راه تفرج فيه في الرباط هذاك الشيء. تنميرت. حمزة صالح، الاستاذ حمزة صالح، تحية للسي حمزة صالح. ياك ما قريتي عنده في ال lycée ديال ارشق؟ الله يعمرها دار. مزيان. اش كدير دابا؟ ها ها خدام في واحد la société كتبيع الشراب. ما بغاش يقول لي التخصص، واحد la société، تنخرجوا برا ونقول لك اش كنديروا. مزيان تنمير. الشركة ديالك مزيان، تتخلي لنا ال carte visite. الله يحفظك. السيد طلع ما ساهلش. واش فراسك ما وقع ليا اليوم؟ تغديت في ديور الجامع. دابا normalement ملي كتكون oui، تغديت في ديور الجامع، ضربت لحم الراس، oui الشليحه، الله يعمرها دار، حدا الرايب على اليمين وداك الشيء، كاينه ولا لا؟ كتضربوا تما، كتمشيو لتما، السكريه كيجيو حتى لوحده. كاع اللي داز تما مع الجوج عرف راه داز عنده الليلة زوينه. واللي وقع ليا c'est كنت تلاقيت جوج، والله الا تلاقيت جوج الناس جايين يتفرجوا فيا مساكن، وملي جيت نخلص قالوا لي راه خلصوا دوك الناس اللي مشاو، فشكرا لكم الله يخلف، تقولوا لنا فين غتعشاو، تقولوا لنا فين غتعشاو، الله يرحم الوالدين. زوينة الشهره، خصك تستافد منها le maximum. بعض المرات كنديروا راس لا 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 ماشي مشكل اخويا، لا لا لا، ترى ما بغي ما كرهتيش يخلص بنادم. alors اللي وقع ليا كما قلت لكم، ما طولتش حيتاش توحشت المغرب، وملي جيت بغيت نعوض شوية للمدام ديك الايامات اللي ما كنتش هي والوليدات وداك الشيء، فقلت خصني على الاقل المدام نخرجوا نضربوا شي عشاء رومانسي وداك الشيء. مسكينه بقوة ما شحال هذه ما خرجنا ensemble، شديت ليها في يديها، هي تقول لي اسمح لي اخويا راه مزوجه. قلت لها راه انا مدام راه كاع راه نفس الاحساس، غير يلاه. مشينا لل resto ايمان سيد poulet، واحد الشميعه تعشينا ب 6800 ريال. هو راه ماشي الدجاج اللي غالي، ديك الشمعة، les conditions كيوفروا لك les conditions. غير هو واحد القضيه، ملي كتكون مشهور ماشي بحال الانسان عندهم، ملي كتكون مشهور اي geste كتبغي ديرو كيتحسب. كتبغي دير شي لا شي لقطة رومانسية كتقول لا باس، الناس كيحترموا، وكتبغي غير توكل مراتك بال fourchette، يلاه كتهز ال fourchette. حتى كتلقى شي واحد، تبارك الله على السي باسو، راك عزيز علينا. داك الشيء ديال الرومانسية والتعنبات ما عندكمش هذه زاكورة. راه كاين، الله يعطيك الصحة. هذا كتمشي للطواليت كيتلاقاك نيت هو، تبارك الله على السي باسو، هي حتى انت راه حتى انا كان انا سمكة زعما هكا ونرتاح، راه الا خرجت انا من تما ما باقيش دخل. والله الا جيتي تفرجتي فيا، والله الا قال لك واش انت كاتب، راه فايتين كاع بالماكياج ديال دوزيم، الله يهديك. واحد المرة كنت جالس مع المدام قلت لها راه كنبغيك زعما الجو رومانسي واحد، حتى حنا راه كنبغيوك السي باسو. كتدي مراتك شي فيلم السينما وداك الشيء، كتجي شي لقطة رومانسية، الله كتبغي تكي راسك على مراتك حتى كيوقف عليك مولا بيلو، تبارك الله السي باسو، هاك عزيز علينا. كتمشي للدار كيوقع عليك سيناريو اخر مع الوليدات في الدار. علاش؟ باش نكونوا واضحين، هاد الجيل تبارك الله اللي طالع ماشي بحالنا حنا. هاد الجيل حنا راه ما والدينش دراري، والدين محاميين، كيتشاطر معاك في كل شيء، تحاسب معاك في كل شيء، voilà mes conditions وهادي. شوف زعما التربية ما بقاتش سهلة، لان حنا كما قلتي دزنا في الضوء. هاد الجيل هذا كيتحاسب معاك في كل شيء، كتدخل كيقول لك علاش ما خرجتوناش حتى حنا، وعلاش ما هذا وهذا، وعلاش ولدتونا كاع. انا بعض المرات حنا كوالدين كنساو راسنا راه كنكبروا، كيسحاب لك راه الدراري باقيين صغار ما كيفهموش. بعض المرات كدير شي لقطة رومانسية مع مراتك حتى كيوقف عليك الدري الصغير كيقول لك الوالد تبرهشتوا معنا في هاد الدار، لا ياك ما نخرجوا نكريو برا، اخرج كري برا يا تريكت السي بي، راه كنعرفها قبل ما تزاد انت. لا الدراري هاد الجيل هذا حنا دزنا في الضوء كما قلتي، واللي خلانا ندوزو في الضوء c'est que المجتمع تغيروا فيه بزاف ديال الحوايج. اول حاجة اللي هي l'espace، لان المواطن المغربي ما كانش، ما عمر كان عندنا اشكال في المكان، في l'espace. كانوا شحال هذه الديور كيكونوا كبار، كاينه l'intimité وكاين هذا وكاين، يعني كنتي كتحرك في l'environnement عندك بكل اريحية. دابا لا، سكنونا في دوك الديور وهمونا راه حنا ساكنين وهذا والدعم وهذا وغير شري وكيعاونوك. لا، المواطن المغربي مولف اتساع وكابر في اتساع وهذا. ما حنا كنا صغار ما كناش دابا لا، دابا كتضرب الحساب لكل شيء. كيجي عندك الضيف كتضرب ليه الحساب، كيجي عندك كتقول واش غيبقى يومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام ولا غيمشي الغد في حاله. كيجي عندك الضيف كتهز ليه الهم، كينعس هو في الصالون وانت في بيت الناس، بيناتكم طونيك ماشي حيط، فهمتيني؟ كتولي انت ذاك النهار ما كتنعسش حيت الضيف الا تقلب كنت انت كتقلب معاه، اي حاجة كحب واقيلا ضربوا البرد كتنوض تسد عليه الشرجم، تقدر انت وياه تكوتيزيو في حلمه وحده. كيفيق الغد يقول لك راه تبعوني الكلاب، كتقول له ودي راه بداو من عندي انا عاد جاو عندك انت. كيجي عندك وهذا وكتحرج، عندك يحل الباب ديال هذا، عندك يبغي هذا، والبيبان ملاصقين ما كتعرف لا ديال الطواليت لا ديال الزنقة لا ديال برا. كيبغي مسكين يدخل لبيت الراحة، كيخليه على بيت الراحة كيدخل الكوزينة. كتفيقوا الغد ليه كتلقاو الكوزينة بديك الحالة، كتقول ما واش نشمعوها واش نخرجوا نكريو برا واش. Alors المواطن المغربي مولف اتساع، كبر في اتساع، كبر في الطبيعة في البيئة، donc ما الراسمالية جات قوقعاتو في واحد l'espace ce qui fait بدلات فيه دوك les normes وهذاك الشيء اللي عايش فيه. لان كيقول لك هاد السيكولوجيات اللي ما كانش كتعني، كتقول ان l'espace اللي انت ساكن فيه هو اللي كيحدد الطبيعة ديال ال comportement والتصرف ديالك. انا كنت ساكن في واحد l'appartement في كازا، عرفتي كن répéter ال sketch ديالي ما كنجي فين نساليه حتى كنسمع ال meuble كله كيصفق عليا. تبارك الله على السي باس، الله يعطيك الصحة، عاطيهم مزيان. واحد المرة دق عليا الجار قال لي عافاك دير شي بركة راه جايين عندنا الضياف، راه كنسمعوا كلشي، يسمعوا كلشي. علاش ولينا كنخافوا من الضياف؟ بعض المرات كاينين شي ضياف شعب معياق، oui باش نكونوا واضحين، كاين واحد النوع اللي ما كيعلم ما والو، بلا رمضان كيجيوك في شي اوقات حتى كيوقفوا بشي 12، فهمتيني، كيجيوك مع 3:45 دقيقة، راه توقيت خايب هذا، بحال تمركع عليك البيت في 90، ما كتعرفهم واش تغداو واش ندير لهم كاسكروط، كتولي مراتك تجبد اللحم في الفريغو وتحط وتنكراو، ما عرفتش واش تعداو في الطريق. اجي في وقيته زوينة، جي مع 10 باش تعطيني l'espace باش، والعيالات كيعرفوا هذه القضية هذه.